حرصت الفنانة لطيفة رأفت تهنئة الأمازيغ بالسنة الجديدة، حيث نشرت عبر حسابها على انستغرام صورة بإكسسوارات أمازيغية وأرفقتها بتعليق: سنة أمازيغية سعيدة لنا جميعا، وكل عام ومغربنا بألف خير. وكانت لطيفة رأفت منذ يومين نشرت صور من منزلها وأرفقتها بتعليق: نهاية أسبوع سعيدة تبدأ إن شاء الله أسبوع خالي من الأوبئة والأمراض.